يلا يا بت الله يسهل لك خضتيني. يلا يا ستي بقى اتكل على الله، ايه القرف ده؟ يوه ايه القرف، خدي يا ست اهو يلا واتكل على الله بقى ما توجعيش دماغك. امال عايزه ايه؟ جرى يا بت يا شحاته، انت كل شويه تيجي للناس. بقول لك ايه يا استاذ، البت دي كل شويه تيجي للناس وترازي فيها. بس خلاص دي مجنونه كمان. يلا يا بت امشي من هنا.